بس في اتجاه للشلح، يعني في ناس عماله تشلح. يصطفلوا اللي عم يشلحوا كثير، ما انا ما خصني بالموضوع، مش معنية. انت ما بتشلحيش؟ لا انا لا، يعني معلش sorry، هذا السؤال ما بينسال لإلي. انا بشلح، ايه بشلح بالبيت، بس على التلفزيون ما بشلح.